شوفوا الجليلبات، الجليلبات 279 درهم. والله الا غزالين. شوفوا شوفوا الخياطه، هذا الكريب. ها الثمن حتى هي فيها من الالوان. شوفوا الليد كيفاش خادمينها، très joli. والله الا عندهم داكشي كيحمق. وهاد الكسيو كيشوا كيشوا اللي كاينه في تاشفين مول. مازال soldé، راه مازال soldé. سلام فاميلا، والفيديو اليوم من magasin اللي غزاله بزاف، غتلقاو فيها كاع داكشي اللي محتاجينه للعيد، من بلدي جليلبات، قنادر، les sacs، سبيبطات، بليغات، غتلقاو كلشي عندهم. زوينة بزاف بزاف صراحة. كيشوا كاينه في تاشفين مول. غادي نخليكم تشوفوا الاثمنه ديال هاد القنيدرات اللي كاينين في الالوان، الصراحة غزالين كيحمقوا بهاد الطريزات هادو، والثمن ديالهم كما وريتكم 279 درهم. وكاينين هاد les kimonos، شوفوا شحال كيحمقوا غزالين، اللي كيجيو مع الجينات، يجيو مع قمصان هكا. وكاين هاد قندورات على شكل فراشه 250 درهم ديال جوهره، ولكن الثوب اللي هو غليظ ما كيبينش، وفيها كاع les tailles، يعني فيها من ال M حتى ل double XL، وحتى L ديالها راها كبيرة، يعني راه اللي كيلبس ال XL يقدر يلبس حتى L. زوينين الثوب ديالهم زوين، هادو عجبوني بزاف. la qualité ديال الثوب الصراحة زوينة. اللي عجبني في هذا ال magasin هو انك كتلقى اي حاجة كتقلب عليها، يعني surtout في البلدي، في ب les châles، بالصباط، بال sac، بالبليغه، وكاين عندهم حتى اللباس العصري، كلشي عندهم. وعندهم الاثمنه الصراحة زوينة à la portée، وحتى la qualité ديال الثوب زوينة. وهاد القفيطنات هادو مطروزين بسفيفه، فيهم اللوينات اللي كتشوفوا، اللوينات حتى هما زوينين. هادو تقريبا كيديروا 400، 300 او 400 درهم. كاينين les kimonos على الاشكال، les kimonos يعني كيمونو اللي هما عصريين او كيمونو تقليديين اللي بالطرز، هادو اللي كيجيو على هاد الشكل هذا، كيتلبسوا مع les jeans، وكيتلبسوا حتى الا عندك كسيوه هكا خفيفة تحت منهم تلبس. هاد الجليليبه هادي الجليلبات كيديروا 279 درهم. هذا الكريب ودايرينو بالسفيفه بحال هكا 279 درهم، في صاله مخزانيه. والكريب ديالهم زوين، الكريب ديالهم واقف. كاين le choix صراحة، اللي بغات حويجات للعيد كاين le choix. شوفوا هاد القنيدرات هادو فواحد الكسيوات حتى هما كيحمقوا، وكاينين اللي وعندهم les tailles يعني من ال M حتى ل double XL، وعندهم L كتلبس ال XL، يعني L ديالهم عريضة. بالنسبة للبنوتات الصغيورين اللي بنياتكم اللي كيبغيو les sacs، عندهم les sacs صغار زوينين 139 درهم، فيهم اللوينات حتى هما. صراحة عجبتني هاد ال magasin، واول مرة غنتقدى عندهم، يعني كنت كندخل نشوف عندهم كان كيعجبني داكشي، ولكن اول مرة غنتقدى عندهم داكشي غزال. يعني خديت عندهم شال، خدينا عندهم sac بلغه، وخدينا عندهم قنيطرات، داكشي كيحمق عندهم. شوفوا ليا القنيطرات، يعني اشكال ديال القنيطرات. اللي بغات كتقلب على شنو تلبس للعيد عندهم داكشي غزال. العيد وجاي الصيف، يعني هاد اللوينات هادو كيتلبسوا بزاف في الصيف، وجليلبات اللي هما خفاف يعني ديال الربيع وديال الصيف. وهنا les châles، les châles دايرين 65 درهم زوينين. فولارات هادو، فولار اللي بينت لكم هنا، الفولارات دايرين 65 درهم، دايرين les soldes على الجهد. هذه جليليبه على شكل عباية. وكاين عندهم حتى الرومي كما قلت لكم. شوفوا les kimonos كيفاش دايرين، غزالين الصراحه. هذه كيمونو باللبسه ديالو التحتانيه، يعني السروال والجيلي ديالو اللي هما مطروزين. واللي حمقني بزاف هو هاد القنيطرات هادو، شوفوا على طريزات فيهم وشوفوا ليا اللوينات الصراحة زوينين كيحمقوا. 279 درهم، اللوان كاملين كاينين. صراحة مني جيت حرت اشنو ناخذ، عجبوني القنيطرات ديالهم. هاد البليغة اللي خدينا زوينة بزاف، دايرين 130 درهم البليغات. وال sac الصراحة دايرين فيه ال solde، ما عقلتش على الثمن ديالو ولكن راه soldé، الجلد ديالو غزال ال sac. شوفوا الجلد كي كيبان، الجلد ديالو زوين بزاف بزاف. 250 هذه كيشوا اللي كاينه في صراحة زوين كيحمق. وهادو هما البليغات اللي عندهم والصابو، les sabots زوينين، بليغات صنيدلات، عندهم مشكلات زوينين كيحمقوا، اثمنه صراحة مزيانه. هادشي كامل اللي كتشوفوا يعني 130 درهم. ودابا بمناسبة العيد راهم دايرين تخفيضات، وغنخليكم دابا تنشطوا شوية. لا جيتوا لتاشفين مول غتلقاو كيديروا اجواء ديال من ورا الفطور، وكاين les soldes هنا. كنقول لكم خليتكم على خير، نخليكم تكملوا la vidéo.